حامدا ومسليا أما بعد. أيها الإخوة الطلاب والأساتذة الأجلاء، لا يخفى عليكم أن الإنجليز قد دخلوا الهند في القرن السادس عشر المسيحي تجارا، ولا يزالون يتجرون في الهند حتى أصابهم المرض في قلوبهم، فطمعوا إلى الملك والسياسة، وصاروا يتدخلون في الأمور ويحرشون بين الأمراء ويزلبون بعضهم بعضا وينتهزون فرصة بعد فرصة، حتى أصبحوا قوة في الهند واستولى أمرهم على الهنديين. ولما رأى أهل الهند أن الإنجليز أمرهم يقوى وأمر الهنديين يزعف، وأن الإنجليز قد أسروهم في بلادهم واستعبدوهم في بيوتهم وديارهم، نهزت جماعة من العلماء وافقوا بأن بلاد الهند صارت دار الحرب، وما كانت هذه الفتوى إلا اشتعلت في قلوب المسلمين شعلة جبالة، وزلزلت في أيوان الإنجليز زلزالا شديدا، ولا تزال تشتد هذه الشعلة وتزداد حتى يرن الهتاف في الهند ضد الإنجليز، وبدأ النزاع بين الإنجليز والهنديين، ووقعت بينهم حروب طاحنة دامية، فكان العلماء يقتلون ويقتلون، يقرون ولا يفرون، يجلدون ويخنقون، يخنقون ويشنقون، يستشهدون ولا يفزعون، حتى خزى الإنجليز أمامهم ونكست أعلامهم، وتحررت البلاد من الإنجليز سنة 47 من المسيحي. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.